السلام عليكم متتبعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله. اليوم غادي نحضر معكم ان شاء الله الحسوه ديال البلبوله اولا الشوربة. وبقاو معايا باش تشوفوا المقادير وتشوفوا الطريقة ديال التحضير، تجي رائعة وصحية. وانتم تشوفوا دابا عندي هنا البلبوله ديال الزرع، انا هذه درتها رقيقه، وتديروا حتى الغليظة الا كانت عندكم الغليظة حتى هي تديروها، غير تخليوها طيب مزيان. وعندي هنايا شوية ديال الزعتر ولا اوريغانو، هنا عندي شوية ديال الملحة، وهنا واحد جوج معالق ديال الزيت، وواحد البصيله غادي نحكوها حتى هي نديروها مع هاد البلبوله. وبقاو مع طريقه التحضير تجي رائعة البنات. دابا البنات غادي نحك هاد البصله، نحكها بهذه اللي متوسطه. غادي ندير الماء دابا في الكميله، نتوما غندير الماء اللي غندير فيه البلبوله. وتا الا خليناها طيب وكان باقي خاصها الماء غنطيبوا الماء نزيدو فيها. درت دابا هنايا الماء، غادي ندير الملح وغادي نزيد الزيت، جوج معالق ديال الزيت. وغنزيد البنات البصله اللي حكيت. غنزيد البنات دابا ندير شوية الزعتر. اللي ما بغاش يحس بهاد الحبيبات ديال الزعتر هكايا تطحنوها البنات وتديروه غبرة وتديروا منه القياس اللي بغيتو. صافي انا دابا داك تقريبا معلقه، انا درت معلقه كبيرة ديال الزعتر، نتوما تديروا على حساب الذوق كل واحد. المهم غير الا ما بغيتوش هذوك تحسوا بهذاك سميتو ديال الزعتر تطحنوه وتديروه غبرة. صافي دابا غادي نخلي هاد الكميله البنات تيطيب الماء، غير بدا يطبخ الماء عاد نزيد البلبوله ونخليها طيب على خاطرها. تتنقصوا عليها البوطه وتخليوها طيب على خاطرها، تجي بنينه البنات. صافي البنات بعد ما طاب ليا الماء نتوما تتشوفوا، هانتوما بعد ما طاب الماء بحال هكا تيطبخ غادي ندير دابا البلبوله. غنكب البلبوله دابا نحرك، غنزيد مازال واحد شوية، ديروا على حسب داكشي اللي بغيتو نتوما. وصافي وغادي نسد عليها البنات، غادي نخليها طيب على خاطرها بشوية، تجي زوينة. ملي تديروا ليها العافية بشوية، خليوها طيب على خاطرها نتوما. صافي دابا نغطي عليها ونخليها طيب ونتلاقاو من بعد. صافي البنات بعد ما طابت ليا البلبوله ديالي نتوما تشوفوا تجي ثقيلة، تطلق داك النشا ديالها، هانتوما تشوفوا كيف يجي الشكل ديالها. دابا غادي نزيد عليها الحليب. اللي ما بغاش يدير الحليب ماشي مشكل، تيبقى على حساب الذوق كل واحد. بغيتو تخليوها غير بحال هكا بغيتو تزيدوا الحليب تجي غير تجي بالحليب زوينة. هانتوما غنزيد دابا الحليب غير يبدا غير يطبخ داك الحليب اللي زدت دابا شي شوية. صافي غنطفي عليها. نتوما كتيجي الشكل ديالها تجي رائعة البنات، غير جربوها، خفيفة هكايا للعشاء وسهلة. هانتوما صافي غادي نخليها دابا غير بدا يطبخ هذا الحليب. صافي غادي نطفي عليها. البنات بعد ما طابت البلبوله ديالي هانتوما كي تجي رائعة البنات، غير جربوها نتوما تشوفوا تجي زوينة في هذا الوقت البرد. تنتمنى تعجبكم هذه الوصفة ديال البلبوله البنات. اللي هي الشوربة ولا حسوه ولا كما بغيتو تسميوها. المهم تجي زوينه، تجي بنينه، غير جربوها وردوا عليا في التعاليق. صافي، هذا هو الفيديو ديالنا البنات، نتمنى يعجبكم والسلام عليكم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر ووصفه اخرى ان شاء الله.